اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة دايما يا رب. جمعة مباركة علينا وعليكم، وربنا يجعل أيام الأسبوع كلها هنا وفرح وسعادة عليكم وعلى الأمة الإسلامية أجمعين. النهاردة بقى كده غدانا النهاردة هنعمل كبدة. دي كبدة فراخ اهي. كانت في الفريزر، طلعتها كده وسبتها لما فكت وقطعتها بالشكل ده اللي انتم شايفينه ده. تبلتها هنا، حطيت لها ملح وفلفل اسود ونص معلقه من السبع بهارات، وحطيت لها هنا زي ما انتم شايفين توم مفروم اهو. كنت فرماه معايا شبت وكزبره وبقدونس وخل، وقلبتهم كده مع بعض وسبتهم على المصفى يعني ان يتصفي دمها وكده يعني. وجهزت هنا معايا فلفل اخضر وفلفل احمر والرومي، طبعا ده فلفل بارد. لو انت بتحبي حار تقدري تقطعي نص قرن او قرن على حسب ما بتحبي. وهنا كده قطعت بصل جوانح اهو بالشكل ده. انا نقعتها في التتبيله دي، تقدري تنقعيها ساعه او ساعتين عادي، ما بيحصلهاش اي حاجه، خصوصا ان احنا في الشتاء يعني. انا حطيتها بس في التتبيله على بال ما خرطت الفلفل والبصل، وخرطت معايا بطاطس وهي على النار بتتحمر. وحطيت طاسه هنا كده وفيها زيت. تعالوا يلا نشوف هنعمل ايه. الطاسه على النار اهي زي ما انتم شايفين، الزيت احمر قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل اول حاجه بالكبده. انا كده هنا اهو نزلت بالكبده في الزيت. هنا طبعا البطاطس اهي بتتحمر. الكبده مش هاجي يمها خالص غير لما تاخد صدمه كده من تحت، ابدا ان انا اقلبها وانزل عليها بقى بالبصل والفلفل. طبعا الطريقه من ست لست بتختلف، وكل ست بيت في مطبخها عارفه طريقتها وعارفه اللي مناسب لها والاولاد. تمام. انا هستنى بس لما هي تعمل تاخد صدمة من تحت، وهنزل عليها بالبصل وكده زي ما انتم شايفين اهو. الكبدة اخدت لون اهو. هديلها في التقليبة. على فكرة يا جماعة، كبدة الفراخ او كبدة البط مش وحشة بالمرة، جميلة جدا وبيكون لها طعم كده مميز برضو عن الكبدة البلدي. انا اصلا طبيعي كده ما بستريحش في الكبدة البلدي، ما بحبهاش. دي كانت عندي كده كل ما اجيب فراخ. الفترة اللي فاتت انا ما كانش عندي فراخ زي ما انتوا عارفين، وكنت بشتري، كنت بحوش الكبدة او القناصة. وكان عندي البط برضو، كنت بعمل الكبدة بتاعته او القنصة بتاعته على جنب كده. واشتريت كيلو من الكبد والقوانص من فترة، كانت لسه الكيلو حوالي ب32 جنيه أو ب23 جنيه قبل الغلا ده طبعا. وكانت عندي في الفريزر، وفي ظل الغلاء ده يعني لازم نتصرف كده ونفكر وندبر أمور بيتنا. ربنا يرخي قوتنا وقوت المسلمين يا رب. الله المستعان. وربنا وحده اللي عالم الدنيا دي رايحة فين في الأسعار دي. يلا الحمد لله. طبعا كبدة الفراخ ما تاخدش وقت في التسوية زي الكبدة يعني البلدي أو الكبدة المستوردة اهي. زي ما انتم شايفين هي مش منزلة مية ولا حاجة خالص. ده الزيت اللي أنا حطيته. أوسع كده وهنزل زي ما انتم شايفين هو الزيت، لأن مؤخرا بطبخ يعني بزيت، ما عدتش بطبخ بسمنة ولا كده يعني. ملهاش دعوة بالغلا ولا حاجة، لان عندي نسبة الكوليسترول عالية فعملت بالزيت يعني. بالنسبة برضو اهو توفير برضو. تمام. وهنا يا جماعة اهو زي ما انتم شايفين نزلت بالبصل وقلبته في بعض اهو. وهنا طلعت البطاطس وعملت للولاد كده شيبسي، هما نفسهم من زمان ياكلوا الشيبسي ده في البيت، بس انا يعني ما بقدمش عليه يعني، ما بحبوش في البيت عامة. لان لو عملت لهم مره كل شويه عايزين كل شويه عايزين.
فانا قلت بقى ايه بمناسبة بقى ان البطاطس الكبيرة اللي عندي خلصت، فاللي عندي بقى كده اللي هي الصغيرة بتاعة السليق. فقلت برضو ايه ان انا اعمل لهم برضو كنوع كتغيير، وهما بيحبوها، ومادام ايه اقدر ان انا اعمل. تمام. بطاطس الشيبسي. البطاطس الشيبسي عملتها ازاي؟ انا قشرتها عادي زي البطاطس الصوابع، وغسلتها ونقعتها كده في ميه بيضة فقط لا غير. طب هي عاملة ريم وكده يعني، لان انا لسه عاملاها دلوقتي حالا. مش من قبلها بفترة. لما تكوني عاملاها من قبلها بفترة بتغسليها وتحطيها في مية طبعا بتكون حلوة وما بتطلعش ريمة زي ما انتوا شايفين كده. تمام. هي المية حلوة لان انت اول ما بتعمليها في المبشرة بالشكل ده كده بتكون زي الدبلانة كده. لما بتسيبيها في شوية مية بتشد نفسها كده وبتبقى حلوة كده يعني. كده يعني بتبقى دبلانة كده وعالية. تمام. هي دي البطاطس الشيبسي. هنخلص ونرجع مع بعض. هنا يا جماعة زي ما انتم شايفين انا نزلت بالفلفل الاخضر والفلفل الاحمر اهو مع بعض. الفلفل بيكون اخد حاجة وهتقلبهم بقى كده مع بعض اهو. طبعا هتقولوا لي نسبة الفلفل والبصل أكتر من الكبدة. هقول لكم فعلا هي كتيرة. احنا بنحب كده البصل أول حاجة يعني كتير في الأكل. تاني حاجة يعني الفلفل كتير مفيد وله فوايد كتيرة جدا. وأنا أصلا عندي ولادي مش بيحبوه. فاهميني؟ إن هما مثلا كده آه، ياكلوه. مش بياكلوه غير مثلا في كبدة في الشاورما كده. وكلنا عارفين ان الفلفل جواه فوائد كتيرة وفوائد حلوة جدا لجسم البني آدم. وبعدين برضو ايه بتزود الكمية معاكي. طبعا انت بتشتريها من محل من اي مطعم تبقى كلها عبارة عن فلفل وبصل، ما بيكونش فيها كبدة. لا احنا هنا برضو هنزودها فلفل وبصل بس من ناحية ان هو له فايدة وقيمة غذائية عالية. تمام. وبكده تكون معانا يا جماعة الكبدة خلصت زي ما انتم شايفين اهو. في المرحلة دي لو حباها مثلا تبقى اسكندراني زي ما بيقولوا، بس نرجع للأصل ان هي دي كبدة فراخ. بتعصري عليها عصرة ليمونة كاملة كده وتقلبيها غلوة واحدة يعني. عصرتي اهو قلبتيها. تمام. وترجعي تسيبيها 5 دقايق وتقلبيها تاني وخلاص كده. الليمونة دي يعني بقى عصير الليمونة هنا في المرحلة دي بيديها طعم تاني خالص غير الطعم اللي هي ده. لكن انا ما عنديش ليمون فهكتفي بكده يعني وخلاص واشيلها على النار وهشوف احط ايه مكانها. هنا كده يا جماعة دي برنجانة كانت عندي من السوق اللي فات. لقيتها كده في التلاجة بس اسمها ايه برنجانة يتيمة كده. حطيتها ان احنا نشويها زي ما انتم شايفين اهي. شقيتها بالجنب من الجنب ده اهي والجنب التاني عشان تخر مية. وهحشت العلق بتاعها ده من فوق وهحطها على النار كده وهسيبها تتشوي. تمام. انا معايا وصفة تانية غير الكبدة هنعملها بس هعينها. تمام. مش هحتاجها دلوقتي انا هجهزها لاني يعني موجودة وخرجت من الفريزر ما ينفعش ترجع بقى زي ما هي كده وارجع افكها تاني. تمام. هجهزها وهعينها على اخر الاسبوع كده ولا حاجة ارجع استخدمها. تمام. يلا بينا. معايا هنا كده يا جماعة نص كيلو قوانص. دي فراخ على قوانص فراخ على بط زي ما انتم شايفين كده اهي. حجم القناصاية اهي. ومعايا بصل وقرن فلفل اخضر وقرن فلفل احمر. هناخدهم كده ونفرمهم على المفرمة اهي ونرجع تاني. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة انا اهو فرمتها القوانص. ثواني اسرب اهي. اهي يا جماعة مين اللي يقول ان دي قوانص مش لحمة مفرومة؟ اهي بسم الله ما شاء الله لحمة مفرومة. وبديل اللحمة المفرومة يا جماعة هي القوانص كلها بتبقى لحمة حمرا زي ما انتم شايفين اهي. ينفع نعمل منها كفتة وينفع نعمل منها كل حاجة. صحيح هي ما عادتش رخيصة زي الأول بس اهي أهون من اللحمة. احنا عندنا كيلو اللحمة يا جماعة
ب250 جنيه مقفولين أو ب260 تقريبا، يعني على ما بسمع من الناس. تمام. ما جبتهاش يعني بقالي فترة. فمعرفش هي بإيه. الله المستعان. يعني يا جماعة أنا فرمت البصل وفرمت الفلفل زي ما انتم شايفين، الأخضر والأحمر، وهقلبها بقى كده مع بعض، وهعينها في الفريزر على آخر الأسبوع إن شاء الله. هعمل بيها حواوشي. تعمل لي بيها حواوشي؟ أيوة يا جماعة. أنا ممكن أتبلها دلوقتي، بس أنا ما عنديش بهارات حواوشي الصراحة، يعني ما كانتش في الحسبان، وهحط لها ملح وفلفل وخلاص. هرجع أنسى إن هي لها بهارات، فأنا كده عارفة ان هي من غير بهارات، مش متبلة خالص. تمام. هقلبها بقى كده في بعضها واحطها عندي في كيس اهون، وهدخلها الفريزر. تمام. هنعمل بيها حواوشي. يا جماعة اللحمة اهي بعد ما حطيتها في الكيس او القوانص زي ما انتم شايفين اهون. دي شكل لحمة ولا قوانص ما تفرقش، يعني نستغل كده ونشغل دماغنا في الصح اللي بيض. تمام. انا هقفل عليها بقى الكيس وهحطها من الفريزر. وعلى ما خلصت كانت البرنجانة الشوت، هقشرها بقى كده ونروح نقدم أكلنا. وده يا جماعة شكل غدانا اهون، او شكل طبليتنا، يعني كده حاجة على قد ما قسم. طبعا ده الشيبسي انا ما بحبش اعمله يا جماعة، لانه في الطاسة بيقوم مكلكع معايا كده زي ما انتم شايفين، بيقوم ماسك في بعضه لقشة واحدة على بعضها. مش عارفة ده من ايه بصراحة. الزيت كان كتير، ما كانش قليل يعني ولا حاجة اهو، لكن هو مقرمش اهي. لو حضراتكم يعني سامعين القرمشة، ودي البطاطس الصوابع، وبقيت الكبدة اهي. بسم الله ما شاء الله. اتفضلوا على الغدا. طبعا الكبدة دايبة خالص اهي، مش مستحملة لمس اهي. وده بصل يا جماعة، مش حاجة وحشة ولا حاجة. تمام. يلا كده غدانا بألف هنا وشفا. اتفضلوا معانا تاكلوا في الهنا وفي السعادة وفي الفرح يا رب. هنخلص غدانا كده ونقوم بقى ايه، نشوف هنعمل ايه ورانا ايه.